الانتخابات قربوا، الاحزاب كلها تيلغي بلغاه على من غتصوت، شكون كيبان لك ناضي، شكون كيبان لك غادي يخدم هذا المغرب. انا صراحة ما كنصوتش، انا ما كنصوتش وما غنصوتش وعمري صوتت وما كنامنش انا بهادشي ديال التصويت. ماشي حنا حيتاش واش الانتخابات نزيهة ولا ماشي نزيهة، لا لا ما نوصلش معاك لهاد النقطة ديال النزاهة ولا ما. انا عندي واحد المشكل اخر في هادشي الانتخاب. دابا انت فاش كتقول لبنادم خرج صوت، التصويت راه قرار خاصو يتبنى على وعي. الديمقراطية ما تدارتش الهرقاوه. اجي ندير واحد التحليل بسيط للمراحل ديال الحياة ديال المغربي، ابتداء من التعليم. التعليم في المغرب كيعلمك اي حاجة الا انك تكون انسان واعي. الاعلام في المغرب منافق كاذب يروج لسرديه واحدة. السياسة في المغرب 90%، اش من 90، جل الخطابات اللي كاينين في هذه السياسة عامرين بالخشب. البيداغوجيه الجغرافية، الدولة الوحيدة اللي السياسة فيها كتهضر بلغه ماشي ديال الشعب. انت كتعجنو بواحد الحريره ديال التخلويض اللي غتعطيه اي حاجة الا انها تعطيه الادوات ديال الوعي. وفي الاخر كتقول لي بغيت واحد الديمقراطية واعية عن طريق تصويت واحد الشعب عنده اي حاجة الا انه يكون عنده الوعي. donc انت تطلق عليا، انت تكذب عليا. oui تقدر تكون انتخابات نزيهة، mais البنية ديال هاد الشعب غير نزيهة. لا مواطن المغربي الطريقة باش مصنوع مغشوشه.